رسالة شديدة اللهجة للي ما يتسموش. أنا بقول نلم نفسنا يا ولاد يعني وخدوا جنب كده وقعدوا خدوا لكم ساتر كده وقولوا حيطة دارينا. خصوصا إن شهر أكتوبر لسه ما جاش وأنتوا عارفين يعني إيه أكتوبر بالنسبة لكم. وش وحش عليكم يا ولاد، بتشوفوا فيه حاجات أجرك الله، يعني الواحد بتصعبوا عليه بتصعبوا عليه بتتنفخوا فيه. سبحان الله. وبعدين يا ولاد ما تلموا نفسكم، ده عكس القطة تخربيشك. بالنسبة بقى لإننا جبنا سيرة القطط، فاكرين القط اللي دخل عليكم شلوحكم من كام يوم؟ والله العظيم حتى القطط مش طايقاكوا، لا اله الا الله. وايه مش طايقكوا لاجل خاطر ان هو من سلاله مصري، فما بالكوا بقى احنا لو سيبنا الجيش المصري ذات نفسه عليكم. يا سبحان الله، جارك الله بقى في اللي يحصل فيكم. مش يعني مش مين قال لكم روحوا العبوا مع الاسد يا ولاد؟ لا اله الا الله، بترموا نفسكم في التهلكه ليه؟ مش عارفة والله. أما بالنسبة للبنية التحتية، إيه البنية التحتية اللي اتعملت في سينا وأنتم متضايقين من على رأي المثل يا ولاد، البات بيتا بني والمعفنين ينتقدون. ما تخليكوا في حالكم، الله يخرب بيوتكم. مش عارفة أنتوا بتستفادوا إيه اللي بتعملوه في نفسكم ده، بالآخر بيتحط عليكم حتى صد. لا إله إلا الله. ويفضل بقى التاريخ يكتب عنكم بإن مصر علمت عليكم واديتكم على جفاكم. منظركم بقى وحش، منظركم بقى وحش الصراحة. الطيارات بتاعتكم يا اولاد اللي بتحاول تخش المجال الجوي بتاعنا، لا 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 ولا. ما هو دي أصل احنا مش هنتعب حد من الجيش المصري بتاعنا عشان يبص على حكايه الطيارات دي. ده اصغر عيل من عيالنا يا اولاد اللي سايبين مذاكرتهم ليل ونهار وقاعدين يلعبوا لهم لعابي بابجي دي. ايه عارفينها بابجي؟ ايه والله العظيم ينشوها لكم عادي، انتوا مش عارفين حاجه والله العظيم. غلابي غلاب والله. أما بالنسبة بقى لحركات الصهاينة اللي كلنا عارفينها عنكم من قديم الأزل، إن انتم عايزين تهجروا اخواتنا وتخلوهم يخشوا أراضيني، وبعدين ترجعوا تقولوا دول قافلين المعبر عليكم. شوفوا مصر بتعمل فيكم ايه. احنا قافلين مش عشان احنا مش عايزينهم، دول يقعدوا ما شالتهمش الأرض تشيلهم في جروسنا. بس احنا محدش يربي دراع مصر أبدا، واحنا عارفين المخطط اللي انتوا عايزين تعملوه. مصر ما تتجبرش ولا عمرها هتتجبر على حاجة، وعارفين اللي بعد كده بعد ما يدخلوا هيبقى ده مسمار جحا اللي تدخلوا به ليني. احنا فاهمين وعارفين كل حاجة، ومش هتبقى فلسطين لكم مهما عملتوا. ويوم ما مصر تقرر والله انتوا اللي ما هتلاقيلكم مكان تحطوا فيه رجلكم عليه، مش هيبقى لكم خرم إبرة في الدنيا. احترموا نفسكم وابعدوا عن الجيش المصري وعن مصر بأكمله، واحنا معاك يا ريس في أي قرار انت تاخده. والله هم اللي جابوهم بنفسيهم وعلنها من مكاني، واسمي ست مش راجل. كلنا معاك وفي ظهرك يا ريس، وهتلاقي صغيرنا قبل كبيرنا متمسك فيك ويقول لك امشي يا ريس واحنا معاه. واني شايفة بقى يا ولاد انكم اشتقتوا لان الجيش المصري يعلم عليكم، اصل ده ادمان كيف بعيد عنكم، ولهذا فقد استعنا عشاق بالله.